بركة حياتنا ونور بيوتنا، صحتهم أمانة في رقبتنا. أهلا بيكم في المهم الصح. امتى لازم نروح لدكتور لو والدنا او والدتنا بدأوا ينسوا كتير؟ لازم نروح للدكتور لو النسيان بدأ يأثر على قدرتهم إن هم يقوموا بأنشطة الحياة اليومية، أو بدأ يأثر على علاقتهم بالآخرين. ده اللي احنا بنعتبره ناقوس خطر. بيبتدي الموضوع ازاي؟ لو كبار السن عندهم مثلا مشكله في الذاكره، بنسميه ده ديمنشيا، او يعني في مصطلح كده ما بنحبش نستخدمه اللي هو الخرف. واشهر نوع من انواع الديمنشيا هو الالزهايمر. بيبتدي العيان بتكرار الاسئله، يسال سؤال ويرجع يساله تاني. يبتدي برضو ينسى الاحداث القريبه، يعني مثلا ابنه يزوره وينسى انه زاره، حد يكلمه في التليفون ويرجع يكلمه تاني. يبتدي العيان ينسى احداث مهمه، يعني مثلا يدي مواعيد مهمه ويبتدي ينساها. يبتدي الانشطه اللي هو معتاد عليها ان هو بيعملها بشكل يومي، يبتدي ما بقاش بيعرف يعملها. يعني مثلا الست ما بقتش بتعرف تطبخ، الراجل ما بقاش يعرف ينزل يدور العربيه يروح مشاويره، بقى ممكن يتوه في اي مكان كان بالنسبه له مألوف وكان بيروحه بكل سهوله وبكل بساطه. فده بالنسبه لي ناقوس خطر، ودي علامه ان انا لا، انا عندي دلوقتي مشكله في الذاكره. ده مش نسيان طبيعي بيحصل مع السن. بيبتدي برضو مشاكل تانية ممكن تحصل. ممكن يحصل مشاكل في الكلام، يعني اضطراب أثناء الحديث. هتلاقي العيان ممكن يقف في وسط الكلام ما يكملش كلامه، ممكن ينسى كلمة، تلاقي يستعيد بكلمة عن كلمة بكلمة تانية. ممكن يبتدي مثلا ما يعرفش يتعامل بالفلوس، ما بقاش عارف قيمة الفلوس، ما يعرفش يسدد فواتير الكهرباء ولا فواتير المية اللي كان بيسددها قبل كده بكل سهولة. ممكن يبتدي يحصل له تغيرات في الشخصيه والسلوك. ممكن يبتدي يبقى مكتئب، متوتر، عصبي. ممكن يبتدي يحصل له شكوك، مثلا يشك في الناس اللي حواليه عايزين يسرقوه، عايزين ياخدوا حاجته. ما يبقاش عارف احنا يوم ايه، احنا في شهر ايه. مع تقدم بقى المرض ما بيبقاش عارف المكان، ما بيبقاش عارف هو فين المكان اللي هو قاعد فيه ده. ايه برضو مع تقدم المرض يبتدي مفيش اهتمام بالنظافه الشخصيه او العنايه الشخصيه. ما بقاش مهتم، مع انه هو شخص نظيف وكل حاجه، ما بقاش بيهتم بمظهره العام ولا النظافه الشخصيه. فكل الحاجات دي مقياس ان انا لا، انا عندي مشكله في الذاكره، ولازم اكشف ولازم اتوجه للدكتور. مستنيه اسئلتكم واستفساراتكم في الكومنتس، واشوفكم في الحلقه الجايه على خير.